أبارك الأخ مسلم البراك هذا الإفراج، وأبارك أيضا لجميع أهله ومحبيه، وإن شاء الله أن تكون البراءة التامة في الحكم النهائي. أنا أقول فيه أمر يجب أن ينظر فيه، هذا التفاعل، هذا التعاطف مع الأخ مسلم البراك، وإن كان تعاطف مع شخص لكن قبله هو تعاطف مع بلد وتعاطف مع مبدأ. نحن مستمرين في خطنا إن شاء الله، ونتمنى للأخ أبو حمود أن في الحكم النهائي في الاستئناف أن يطلع براءة. الشعب الكويتي فرحان جدا في هذا الحكم، عدم سجن أو وقف نفاذ سجن مسلم البراك. كما أكد نواب سابقون أن الشعب لن يتخلى عمن دافع عن حقوقه ومكتسباته، مشيرين إلى أن الحراك يهدف للمصلحة العامة لا المصالح الشخصية. هذا الشعب الكويتي المعدن الأصيل اللي لا يمكن نترك مسلم البراك، وهو قد دافع عن الحريات، وهو قد دافع عن المال العام، عن الوحدة الوطنية، عن المؤسسات، ونحن بإذن الله مستمرين بالدفاع عن الشعب الكويتي وأمواله وحقوقه ودستوره. وأود أن أؤكد أن القضية تجيء في سياق مجموعة قضايا للحراك الوطني الشبابي، والمراد منها المصلحة العامة، ما كان في مصالح خاصة أو أي أجندة أخرى إلا مصلحة الكويت والولاء الكامل لله عز وجل، ثم للكويت، ثم لسمو الأمير. مسلم البراك ليس شخص، وإنما قضية بلد وقضية شعب يحملها في قلبه ولن يتراجع. وكما عهدنا أبو حمود هو دائما رأس، والرأس دائما يكون مقداما ومعه إخوانه يعينونه. إجراءات استثنائية غير مسبوقة تمت في قصر العدل بسبب محاكمة البراك، منها نشر القوات الخاصة، إضافة إلى منع وسائل إعلام محلية ودولية ومنها قناة اليوم من الدخول إلى قاعة المحاكمة، والسماح فقط لوسيلتين إعلاميتين بالدخول، إضافة إلى إعلان نقابة المحامين دعوتها للإضراب عن حضور الجلسات الأربعاء المقبل، احتجاجا على الإجراءات الأمنية التي عطلت مصالح المراجعين.